Okay، اليوم الفيديو مالتي عن Plex Media Server. هذا Plex Media Server هو مشغل يشغل media player، يعني media player يعني يشغل اشياء، فيديوهات مثلا او اغاني ممكن. فهو حلو، يعني هو تطبيق موجود على الاندرويد، وطبعا بالاندرويد المشكلة اللي بيه هو انه يشتغل بس دقيقتين وراح يوقف، لازم تفعله، تشتري، تفعله، يعني تشتريه لازم. بس موجود على ال smart TV، ال smart TV لا، okay تمام. وعلى الكمبيوتر تقدر تشغله، ما اعرف انا على ابل موجود ولا لا. فاليوم راح اسوي ال plugin مالته على FreeNAS. فاكو server، اكو نظام تشغيل، يعني تقدر تسوي انت، طبعا هذا فيديو واحدة لازم يصير على FreeNAS. فانا مسوي عندي FreeNAS server، كمبيوتر قديم عندي ومسوي. فراح ابدي اسوي هسه login لل server مالتي، وانا مسوي له static IP، هذا حتى لا اخربط يعني كل مرة، وهذا فثبت حتى لا يخربط، لانه كل ما يترست الكمبيوتر احتمال يعطي يختلف IP، فما تقدر بعدين تدخل له. فانا مسوي له static IP. فخلينا نسوي login. Okay، هسه هذا مالتي FreeNAS server. فمن نظمته اني عندي password و username، فهسه انا مخزنه، راح اسوي login. هاي صفحة ال FreeNAS server. هسه هنا انا اريد، طبعا هنا انا منظم اكيد، فعندي ال pool هنا، يعني على storage وال pool. هنا أنا عندي هذا ال hard drive مالتي، فهذا لازم فيديو سابق يكون، المفروض يعني موجود فيديو سابق مسويه على، او جزء اسويه بعدين، بس اني سابق يعني بس دا اشتغل على ال Plex. فهذا ال hard drive مالتي انا مسميه my data، موجود وين؟ بال pool، storage pool، هذا ال hard drive مالتي. هسه وين اجي؟ هسه احنا نشتغل على ال plugin، هذا ال media server، هذا ال Plex Media Server. فاروح على ال plugin، هسه يقول لي اختار jail، اختار ال jail اللي هو ال hard drive مالتي، choose. شوي ياخذ وقت ولا مو هو ياخذ. Okay، هسه اختار ال jail مالتي. هسه وين اروح؟ هذني plugins، هذني موجودات، ادور على Plex Media Server. طبعا اكو Plex Media Server beta، هو هذا مدفوع وهذا ببلاش، فانا راح اخذ المجاني، ادوس عليه وادوس install. هنا هو يختار automatic DHCP، يعني هو راح يحدد له automatic IP address. انا ما انصح هذا الشيء، لانه مثل ما قلت مرات ترست الكمبيوتر راح يعطيه يختلف، احتمال يعطي IP address يختلف، ولهذا انا راح الغيها هذه. اول شيء اروح على advanced، هنا الغيها، لازم هنا اكتب ال IP، بس هسه اشوف مدى اقدر اكتب كل شيء. ادوس على اثنين وارجع الغيها من جديد. هسه اقدر، ما اعرف هاي ليش صايرة هيك سالفة. فهسه اختار IP، فاني مختار IP عالي هو الافضل حتى لا يتعارض ويا ال IP ات اللي موجودة، ممكن انت عندك هواي اجهزة مربوطات بالشبكة مالتك. 192.168.1.100، انا اخترت 100. هذا نختار هنا 24. ليش؟ ما اعرف، لانه صراحة انا مو IT ولا انا هاوي، وهذا الشيء اللي قالوا المفروض حسب ما شفت يعني اشياء عن ال FreeNAS وال media server هذا يشتغل. هنا أنا هاي auto، تقدر هنا تكتب ال IP address مال الراوتر مالتك بصورة عامة، تقريبا كل الراوترات ال IP address مالتهم اللي هو 192.168.1.1، تقدر تكتبه وتقدر تخليه اوتوماتيك يشتغل. فانا كتبته، اعطيه اسم، طبعا انا ما اعطيته اسم، راح اكتب Plex. Plex plugin، هو انا كاتب قبلها مسوي. okay، Plex plugin، اي اسم تعطيه انت براحتك. هسه save. هسه راح بينصب. طبعا الشغلة تاخذ وقت، احتمال 5 دقائق. انا راح اوقف الفيديو وبعدين ارجع اكمل. okay، هسه رجعت لكم بعد ما تنصب plugin مال Plex Media Server. راح يعطيك هاي المعلومات، تقدر تكتبهن او مو مشكلة حتى لو تسدها، بعدين تقدر تطلعها يعني. فهسه خلينا نشوفه. دس على هذا السهم الصغير. هسه اروح اوقفه، يعني بعدنا احنا نصبناه صحيح بس يحتاج له setting وتنظيم، يعني اوقفه. طبعا هو راح يوقف ال jail همين بنفس الوقت، هو من هنا يوقف الاثنين. هسه وانا اروح على ال services، اتاكد مالتي هو المفروض on، يعني اتاكد من ال SMB share on، هذا running شغال المفروض. من شفته هذا شغال، okay. هسه وانا اروح على ال sharing، اروح على Windows share، اروح وين؟ add، اختار ال path، المسار، ال file. طبعا راح اختار ال file، الملف اللي مخزونة ب ملفات الميديا بال hard disk، يعني بال server مالتنا ال FreeNAS. ال FreeNAS مو احنا منصبين ومكملين، فانا منزل مثلا بملف كامل بكل افلام ومسلسلات وفيديوهات، فاروح عليه من هنا، هذا ال path، المسار مالته راح يعطينا اياه. فانا اختاريت Plex share، انا مسميه، مجرد اختاره، okay، save. هسه هذا صار ال share مالتنا. هسه وين اروح بعد ما سويت هذا ال share؟ ارجع مرة ثانية، اروح على ال jail. ورا ما اروح على ال jail هنا اروح على ال mount point. يعني هسه احنا صح عندنا هناك سوينا ال share، ولكن ال Plex ما راح يندله، ولهذا راح نسوي mount point، نسوي add. هسه حتى يندله، هسه بعدين راح تشوفون شنو اللي دا اقصد من بيه يعني. فراح نختار ال source، المصدر، الفايلات يعني وين مخزنة مالتنا، اللي هي قلت انا بال server مالتي. هذا كأنه shortcut دا يصير، يعني هذا المصدر مالته الرئيسي هذا، وهذا shortcut وين راح يكون. ف Plex بعدين ما نفتح Plex، نفتح ال account ونريد نسوي library، راح نشوف بس الفايلات موجودة، ما عندنا access لهذه. فاختار اي واحد من هذني حتى يصير كأنه shortcut، يعني اختار مثلا ميديا، راح اختار واقول له okay. هسه صار هاي مثل ال shortcut صار له. هسه احنا لحظة ارجع على ال pool. okay، بس لا اتأكد يعني. هسه نرجع على ال plugin، ارجع من جديد اسوي start. اسوي بدل. هسه وين اروح؟ خليني اتاكد. هسه انا سويت له start، okay. خليني اتاكد من ال share مالتنا موجود بال network لو لا. شو اسوي؟ افتح this computer، هنا backslash backslash، ندخل ال IP مال FreeNAS server 192.168.1.242. طبعا كل واحد يختلف، طبعا انت تعطي نفسك ال IP، الناس تعطيك IP. فهسه من سوينا ال SMB share، هو هذا احنا اللي سويناه ال share فموجود. اتأكدت هسه من عنده موجود يعني. okay، هسه ارجع على. Okay، هسه رجعت. بعد ما تأكدنا انه ال share موجود، قلنا نرجع لل plugin هنا ونسوي له start. نبدي ان شاء الله ونروح على manage. راح يسوي، راح يودينا على Plex، على account مالتنا. طبعا انا عندي account، اللي ما عنده account راح يقول له، شوف هسه مثل هيك راح تطلع لك sign in او يعني المهم تسوي لك account تقدر. انا عندي اصلا، اسوي sign in. طبعا تطلع لك صفحة لانه مو اول مرة مسوي، فاحتمال ما تطلع هسه. تطلع لك add library، تضيف ال library مالتك. هسه هيك تطلع لك ايه. Okay، سد هذه. هنا نخلي allow me to access media outside of my home، يعني معناته تقدر تشوفه من اي مكان من العالم حتى يكون. Next. انتظر شوية، هسه راح تبدي تضيف library، مكتبات. Okay، add library. شوية، ما اعرف شو هسه ثقيلة صارت عندي، بس هي سريعة عموما، المفروض يكون بسرعة. Wow، Okay، هسه نسوي add library. Okay، هسه نختار مثلا movies، نسوي له مكتبة مال افلام. كيف عادي اكتب بالعربي، بأي لغة تعجبني. اكتب مثلا افلام اجنبية، شنو هذا؟ افلام اجنبية، واحنا ناقصين ولا؟ Okay، افلام اجنبية. هسه next. هسه اختار مالتها، يعني وين مخزنات. فهسه راح نشوف هذا اللي كنت تحكي عليه، اللي سوينا ال mount point، لانه Plex ما يطلعهن، ما يلقاهن. فمختارينا احنا ال source، المصدر مالتنا هنا وين مخزنات، وبعدين destination اللي هي مثلا انا اختارت ميديا، فراح اختار ميديا. شوف طلع عندنا يكونهن الفولدرات ذني اللي انا مخزن بال hard drive. Okay، هسه انا قلت افلام اجنبية مثلا انا مسميها، راح اختار هذا افلام اجنبية، add. Okay، add library. نقدر نضيف بعد library لوخ، movies مثلا. مثلا انا مسوي افلام عربية، نقدر add folder او next. نفس الحالة هنا انا ميديا، افلام عربية، add. Okay، add library. Okay، هسه خلينا نضيف بعد library لوخ، افلام كرتون مثلا. تون. Okay، هنا افلام كرتون. Okay، add library، نضيف مكتبة لوخ مثلا TV show، راح اسوي هذه مسلسلات، تب مسلسلات عربية. Okay، next، add، هنا ميديا، مسلسلات عربية، add library. هسه ضفنا ذني كل المكتبات، قلنا next، done. هسه اروح هنا، اروح user and sharing. طبعا هذا خلنا نمسح، هذا مالتي قديم. Okay، هذا ال account مالتي general. Okay، مو online، user and sharing. بالضبط، اكو مشكلة عندي صايرة. Okay، خلي ارجع ال server. شو المشكلة؟ خلي ارجع اسد هذا، اروح manage. المشكلة هسه هنا ما طلع. لازم اروح على ال sharing مالتي. فال share مالتي يعني وين صاير؟ هنا، يعني اروح على ال FreeNAS \192.168.1.242، enter. هسه هذا راح اسوي حتى يصير ال access، لازم اسوي مثل ال drive، كأنه يعني كأنه partition يصير. شلون عنده اي عندك ال C وال D وهذه الاشياء، فهذا حتى نسوي partition. ف right click، map network، finish، فراح يصير partition هذا. المهم هسه اذا ارجع على this PC من جديد، هسه مو عندنا ال hard drive، هذا ال C وهذا ال disk. هذا خليه اسوي له disconnect قديم، خليه اسوي disconnect. هسه عندنا هذا، خل ارجع اسوي له disconnect هذا همينه، ارجع اسوي من جديد لانه انا المفروض كان ماسحهن حتى لا اخربط، لان عندي هواية مسويها اكثر من مرة، كل شوية اعيده. المهم هسه سده، ارجع هنا من جديد \\ ال IP مال FreeNAS، هنا هذا ال share مالتنا، map to the network، finish. Okay، صار share. هسه اذا ارجع this PC راح تشوف هنا كأنه driver عادي، بس انا من افتحه بالحقيقة هو مربوط بال network، بس هو بغير مكان، يعني انا بغير غرفة اصلا، الجهاز مربوط على الشبكة، كأنه اتعامل وياه كأنه هو يعني هذا hard drive هنا موجود. المهم هسه نسده، خلي نرجع على مالتنا لحظة، هسه ارجع. Okay، هسه احنا اتأكدنا من ال share مالتنا المفروض موجود. اكو فد شي اعتقد بال pool permission، اعتقد خلينا نشوف edit option، فد شي اسمه permission. Okay، sharing، هنا edit AC. Okay، هنا بال permission احتمال هذا المشكلة. open اسوي، انا بالنسبة لي اسوي open حتى عندي access. طبعا انا كل دا اشتغل على root لانه صراحة ما عرفت اسوي على ال user، فسويت هنا open. Okay، save. هسه ارجع على مالتنا plugin، هذا storage plugin، خل اطفي واشغله من جديد. شغله من جديد. Okay، هسه اروح manage. انا قبل شوي سويت login، فاحتمال هاي الصفحة مال ال library ما يحتاج يعني. اروح على account، اروح على library، طلع هذني اللي اني قبل شوية سويتهن، مسلسلات عربية، TV show، كرتون، الافلام هذني. المهم هسه اذا افتح واحد من الحين راح يطلعون مثلا هذه الافلام الاجنبية، اقدر القاها من هنا، افلام عربية، هاي مثل افلام عربية، افلام كرتون. الافلام، كرتون ومسلسلات. ظهر اكو مشكلة عندي بالمسلسلات، يقول المسلسلات العربية empty. خلينا نشوف ال share مالتي. okay، مسلسلات عربية مو empty. okay، انا عندي مشكلة بالمسلسلات العربية. خليني اروح اضبط مالتها واشوف شنو القصة. شوف scan library، اشوف جيبها لو لا. Edit، ارجع من جديد، تأكد من عندهن. إيه، هذه موجودة مسلسلات عربية، المفروض نشوف ونسوي synchronize. هذا من هنا المفروض يحمل هسه. خلينا ننتظر شوية، يجوز يرجع، احتمال تطلع، احتمال بعد ما محملهن. اعطيه مجال شوية. شوف هذا من ال libraries، مكتبات. إيه، هذا المفروض مسلسلات. إيه، هذه المسلسلات، هنا بالمسلسلات، هذه المسلسلات. طبعا هذا الاسم، هذه مسلسلة عربية، ولكن الاسم لأنه كاتبينه ما بالإنجليزي، فأخذ هذا، ما أعرف هذا فيلم ولا مسلسلة، أخذ مالت الصورة ال cover خلاها عليه، يعني الأسماء. شوف، الظاهر اكو فيلم أو شي يشبه هذا الاسم، فلقى في الاسم طلع الصورة مالت ال cover مالته. مثل هاي الأفلام، هذا مثل هذا أصلا الاسم مالته مو هو هذا نفس الاسم. المهم، مرات يطلع لك صور ما تابع أصلا الفيلم، قسم منهن. فالمهم، هاي المسلسلات طبعا هسه، هاي المسلسلات العربية مثلا، خلي اختار مثلا كوميدي مثلا. انتظر شوية، هذا فالمهم، فهاي تقدر هسه تشتغل انا على الكمبيوتر، فنفسها تقدر تسوي link بال account وتشغله على ال smart TV. بس خلينا نشوف شغلة واحدة اللي هي تقدر تشغلها، بحيث اكو شي لازم تفعله حتى تقدر تشغل remote access. هذا okay، هذا اعتقد لازم اروح للراوتر مالتي، من الراوتر مالتي اسوي port، افعل ال port مالته، لان هسه هذا ما مفعل. وقفت شغلة بال server هنا، خليني اسوي disable وبعدين enable. Okay، مجال اعتقد هو المفروض ما يحتاج ل port forward، يعني بالراوتر مالتك لازم تروح على البورتات، port forward، وتفتح لك ال port، اللي هو هذا مالته، ايش قد هو؟ 32400. بس خلينا نشوف هسه بلكي يفتحها. Okay، رجعت هسه. كان ما عندي access outside of my network، يعني ما كنت اقدر افتح. ال plugs من خارج مالتي network، والسبب كان عندي بالراوتر، مثل ما قلت احتمال يحتاج لك ضبط بالراوتر حتى يصير عندك access يعني بالبورتات احتمال. فاني فتحت مالتي هذا ال router Netgear، وقفت شي اسمه UPnP، هذا كنت انا مطفيه، فرحت عليه، هذا بال advanced صاير، هذا advanced setup UPnP، وسويت له on، فمن كيفه اوتوماتيك فعل لي هذا ال port، فعل ال port هذا مالتي مال Plex. فمن فعل اياه اشتغل. troubleshoot هذا، okay هسه اشتغل. هسه المفروض وين ما اروح اقدر يعني عندي access اليه يعني باي مكان. ف هسه خل ارجع لل library، مكتبات، نشوف هاي المكتبة، افلام عربية مثلا، نشغل. يعني الواجهة مالته حلوة، يعجبني انا ال Plex. وهذا ان شاء الله اي واحد يعجبه هيجي اشياء يعني يستفاد من عنده. ان شاء الله اسوي فيديو لاخ عن FreeNAS، شلون تنزله، تنصبه، تسوي لك server، تضبطه، حتى بعدين وراها تقدر تسوي هذا الشي.